اسمع، اعلم بأنه لن يحمل عنك الألم صديق، ولن يتحمل عنك الوجع حبيب، ولن يسهر بدلا منك قريب. اعتني بنفسك، دللها واحمها، لا تعطي الأحداث قيمة فوق ما تستحق، وتذكر بأنك حين تنكسر لن يرممك سوى نفسك، وأنك حين تنهزم لن ينصرك سوى إرادتك، فقدرتك على الوقوف مرة أخرى لا يملكها شخص سواك. لا تبحث عن قيمتك في أعين الناس، بل ابحث عنها في ضميرك، لأنه إذا ارتاح الضمير ارتفع المقام. لا تحمل هم الدنيا فإنها لله، ولا تحمل هم الرزق فإنه من الله، ولا تحمل هم المستقبل لأنه بيد الله، بل احمل هما واحدا فقط، وهو كيف ترضي الله عز وجل، لأنك لو أرضيت الله رضي الله عنك وأرضاك وكفاك.